Good morning, my lovely students. Today is Sunday, 22nd of March 2020, and today we will talk about the reading lesson skills time. Skills time, okay, class book, page 72. طبعا اليوم حنحكي عن الكلاس بوك page 72 اللي هو عنوان الدرس حيكون عنا A day in the life of a firefighter طبعا رجال الإطفائي. طبعا قبل ما نبلش راح يكون عنا في عنا طريقة احنا دائما للتذكير لطلابي وللأهالي عشان يكونوا ماشيين معنا، طريقة لطرح درس الريدينج. درس الريدينج احنا دائما بنقسمه على أجزاء. الجزء الأول حيكون مناقشة للفوكابيولري المعاني تبعت الدرس كلها، عشان لما نقرأ إذا مرت معنا واحدة من المعاني نكون فاهمين إيش إحنا بنقرأ. بعدين بنبلش نقسم الدرس لفقرات. رح نبلش أول إشي بالفقرة الأولى، نقرأها قراءة مع شرح. الخطوة الثانية نعين الكيوردز الأشياء المهمة عليها ونبين نوعها من أقسام الكلام proper nouns, preposition, adjective, adverb and so on. بعدين بنسأل أسئلة عليها وبننتقل للفقرة الثانية بنفس الطريقة، وآخر إشي بنعمل مجموعة أسئلة عن الفقرة ككل وبنحل أسئلة comprehension question الموجودة على الدرس كامل. طبعا يعني لما نكون في الصف بيكون في عنا مجموعات، بيكون في عنا سكيمينج، بيكون في عنا سكانينج، بس لأنه التعلم عن بعد ما بتيح لنا هاي الفرصة حنختصر بس على الأسئلة والأجوبة وتعيين الكلمات المهمة. إذن the first step is discuss and explain the vocabulary. المهم إن نناقش المعاني. طبعا المطلوب من المعاني مش حفظهم عربي إنجليزي، ما بطالبك أبدا بالحفظ، بس إنك تفهم المعنى بالإنجليزي وعلى أساسه تحدد إيش الكلمة المناسبة لإله. إذن أول كلمة رح ناخدها في عندي هون أنا مجموعة الكلمات اللي رح نتناولها في الدرس. هاي الكلمات المهمة المين ووردز. أوكي، بدي تركز. أول إشي رح أشرحهم بالعربي، بعدين لازم نختار المعنى اللي بالإنجليزي المناسب لإلها، وبناء على الفهم نرجع نحدد إيش المعنى المناسب. أوكي، the first word is rescue. rescue طبعا هنا معناها verb فعل، معناها ينقذ. rescue فعل معناها ينقذ. check verb فعل معناها يتفقد. check معناها يتفقد verb. breathing apparatus اللي هو جهاز التنفس الاصطناعي اللي بيكون مع الفاير فايتر رجال الإطفائي. train verb هون. train يدرب train يدرب هون verb. accident معناها حادث noun اسم. hose noun معناها خرطوم مياه اللي بيستخدموا الفاير فايتر رجال الإطفائي. floods noun فيضانات. فيضانات. floods معناها فيضانات. site noun معناها موقع. موقع. floods فيضانات. hose خرطوم المياه اللي بيستخدموا الفاير فايتر. accident noun حادث. train verb يدرب. breathing apparatus جهاز التنفس. check verb يتفقد. rescue ينقذ verb. هلا the first definition التعريف الأول لازم أعرف إيش الكلمة المناسبة لإله. verb to teach people how to do something، إنك أنت تعلم الناس كيف يعملوا إشي، يعني أنت عم بتدربهم، عم بتدرب الناس. إيش الكلمة اللي حكينا معناها يدرب verb اللي هي this one train. so the correct word is train and this is the definition. train means verb to teach people how to do something. وحكينا المهم إنك تعرف معنى التعريف بالإنجليزي عشان تختار الكلمة المناسبة، مش حفظ. noun a special mask that helps you breathe when there is a lot of smoke and fire. قناع خاص بيساعدك إنك أنت تتنفس لما يكون في عنا دخان كتير ونار كتير. إيش هو الجهاز تبع التنفس أو الماسك تبع التنفس؟
breathing apparatus. This one. So breathing apparatus is noun, a special mask that helps you breathe when there is a lot of smoke and fire. Noun, a dangerous thing that suddenly happens, for example a fall or a car crashes. يعني إشي خطير ممكن إنه يحدث فجأة زي السقوط، زي حوادث السيارات. يعني الحوادث، إيش الكلمة اللي بتدلني على حوادث؟ معناها حوادث أو حادث، اللي هي accident. This one. Accident. So accident is noun, a dangerous thing that suddenly happens, for example a fall or car crashes. Verb, to take someone away from a dangerous place to a safe place. إنك تاخد شخص من مكان خطير وتنقذه لمكان آمن. إيش هي عملية الإنقاذ أو ينقذ، اللي هي الverb rescue. So rescue means verb to take someone away from a dangerous place to a safe place. Verb, to look at something carefully to make sure it is safe. Make sure إنك تتأكد، يعني إنه بأمان. التأكد، إنك تتأكد إنه الشخص هذا بأمان. شو يعني التأكد؟ حكينا اللي هي check. This one, check. Next one. Noun, a long tube that you use to put water on a fire. خرطوم طويل بيساعدك إنك تحط المية على النار. Where is one? Hose. Yes, hose. اللي هي خرطوم. Hose, a noun, a long tube that you use to put water on a fire. Next one. Noun, when a lot of water suddenly covers a place. لما يكون عنا فجأة مي كتير بتغطي المكان، بصير في عنا إيش؟ floods، فيضانات. So flood, noun, when a lot of water suddenly covers a place. Next one and last one. Noun, a place where something happened or is happening. يعني المكان اللي بيحدث فيه الإشي، الموقع اللي هو site. So site is noun, a place where something happened or is happening. So let's review them together. Number 1, train. Verb, to teach people how to do something. يدرب. Verb. Breathing apparatus, noun, a special mask that helps you breathe when there is a lot of smoke and fire. جهاز التنفس. Accident, noun, a dangerous thing that suddenly happens, for example a fall or car crash. Accident معناها حادث. Rescue, verb, to take someone away from a dangerous place to a safe place. ينقذ. Check, verb, to look at something carefully to make sure it's safe. يتفقد. Hose, noun, a long tube that you use to put water on a fire. خرطوم مياه. Flood, noun, when a lot of water suddenly cover place. فيضان والفيضانات. Site, noun, a place where something happened or is happening. Site اللي هو الموقع. طبعا هذا التمرين موجود في صفحة 73 من الكلاس بوك. This one. هاي الكلاس بوك. هذا التمرين نفس التمرين اللي حليناه. المطلوب منك قراءة التعريف هون ووضع الكلمة المناسبة زي ما حلينا بالفيديو. أوكي؟ عشان نحفظ معاني الكلمات. وأنا بدي تكتب لي كمان المعنى هون بالعربي عشان تكون عارف المعنى الموجود بالعربي. أوكي؟ Now let us discuss the first paragraph together. الفقرة الأولى ونعين عليها مع بعض. أوكي؟ A day in the life of a firefighter. يوم من يوميات الفايرفايتر اللي هو الرجل الإطفائي. طبعا today we will talk about a character. His name is Rob Elliott. This is Rob Elliott. هذا الشخص راح نحكي عنه، هو بيشتغل firefighter. His name is Rob Elliott. اسمه روب Elliott. راح نحكي كل الباراجراف عن روب Elliott. Okay, let's read together.
Rob Elliott has worked as a firefighter for 8 years and he loves his job. روب إيلوت هو كان بيشتغل كرجل إطفائي منذ 8 سنوات وهو بيحب شغله كتير. Rob's day starts at 9 a.m. Rob and the rest of his crew meet in front of fire station to get their instructions for the day. طبعا يوم روب إيلوت هو بيبدأ من الساعة 9. بيروح بيلتقي مع الطاقم اللي بيشتغل معاهم أمام محطة الإطفائية عشان ياخدوا الانستراكشنز التعليمات. instructions من تعليمات لليوم بكامله. every day is different. كل يوم هو يوم مختلف. مين اللي حكى هيك؟ says Rob. بيحكي إنه كل يوم في شغله هو يوم مختلف عن اللي قبله. ليش؟ لأنه on some days I drive the fire engine. في بعض الأحيان أنا بسوق شاحنة الإطفائية أو سيارة الإطفائية. هون بنسميها fire engine. fire engine معناها سيارة الإطفاء. On other days وبعض الأيام I wear the breathing apparatus. في بعض الأحيان أنا برتدي جهاز التنفس. I enjoy every part of my job. وأنا بستمتع بكل جزء من شغلي. فهو كتير بحب شغله وبيستمتع فيه. Okay, so the character or the main character in this paragraph is Rob Elliott اللي هي الشخصية الرئيسية اللي احنا بنحكي عنها اللي هي روب ألت. اوكي هلا بدنا نعين الأشياء الرئيسية لإلها. نعين الأشياء الرئيسية. أول شيء كل الكلمات اللي لونهم pink verb. عندي worked, starts, wear, enjoy, drive, meet, loves. كل هدول اللي أنا معينهم باللون البينك verb. روب إلوت proper noun. proper noun معناها اسم علم. in front of preposition حرف جر. in front of preposition حرف جر. different adjective. different adjective. please عين معي على كتابك. and conjunction أداة ربط. and conjunction أداة ربط. article أداة تعريف. he هون هذه subject pronoun ضمير فاعل. in preposition حرف جر. the article أداة تعريف. the article أداة تعريف. my possessive pronoun ضمير ملكية. possessive pronoun ضمير ملكية. possessive pronoun ضمير ملكية. بتمنى منك في البيت إنك تقرأ الباراجراف بصوت عالي وتعين عليها الشغلات على كتابك مثل ما أنا عاملة، ونحل المعاني هون، نكتب المعنى المناسب مع الفراغ المناسب. أوكي، إذا المطلوب منك تكتب المعاني في صفحة 73 تحفظهم حفظ. بليز المعاني هون حفظ. إنك تقرأ الباراجراف first paragraph وتعين عليه الكيوردز الموجودة هن عنا. أوكي، thank you.